السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم ويانا طريقة فتح اختبار صور اللي هي هواي ناس جاي تعاني من عندها. هي الطريقة قديمة عن طريق البرنتات، بس اكو هواي ناس نفس ما قلت لكم جاي تعاني وما تعرف شنو الطريقة، فاليوم حبيت اشرح لكم اياها. هي الطريقة سهلة، ما ينراد لها شي، انت بس تفتهم الفكرة عادي، يعني تقوم تفتح بحساباتك. اللي نحتاجه العفو، اللي نحتاجه أداة تصوير سطح المكتب، اللي هي اللي ما عنده يجي يكتب بالبحث اسمها Snipping Tool. هاي هي الأداة، تاخذها وتحطها هنا. أنا حاطها. هسه نجي نفتح الحساب اللي بيه اختبار صور. طلع اختبار، نكتب HFYQMG. يعني بس قبل لا افتحها، حتى لانه على مود الوقت، لان بس اتاخر بالوقت يفشل الاختبار، بس اريد اراويكم شغلة. هذن البرنتات انا ماخذهن سابقا مصورهن، فهسه راح افهمكم، بس حبيت يعني البرنتات ذن اللي ماخذهن حبيت اراويكم اياهن، هسه راح اقول لكم شلون راح استخدمهن. نرجع اكتب اختبار الامني. هسه هذا ال print نشوفه موجود عندنا هنا اللي بالصور، شوف موجود وين هو، انا متأكد موجود. استغفر الله. هذا شباب هي شنو الطريقة؟ الاسم المتكرر يعني هو صاحب الصورة. هسه عندنا مثلا توتي مستشارة ما موجودة هنا، أميرة ما موجودة، حاتمة ما موجودة، مريم البرشلوني البلوشي، يا برشلوني مريم البلوشي، هذا الاسم الوحيد اللي متكرر بالصور وما موجود، وموجود هنا، وبقية الاسماء مو موجودة، فنختار مريم. هسه هذا ما موجود، ما اظن ماخذ له print. اللي ما موجود مثلا بالبرنتات نجي ناخذ له print. وندوس حفظ. ندوس تخطي، بس نشوف هذا موجود بالبرنتات. شنو هي الصورة؟ موجودة نفس ما قلت لكم، تشوفون الاسم المتكرر ونختاره. وردة الياسمين موجودة، وردة الربيع، وردة الياسمين اللي هي متكرر اسمها وبقية الأسماء مو موجودة، نختارها. هاي الصورة أظن موجودة، أي موجودة، نفس الحالة، نشوف الاسم المتكرر ونختاره. أميرة حياتي، هذا الاسم YARA. بها شوف هسه طالع لنا يعني اسمين متشابهات، نفس ما تشوفون، لو هذا لو هذا، اسمين. فيعني بهاي الحالة تختار اسم، وإذا طلع غلط تعيد الاختبار ورا ساعة أو تغير ال IP. ونشوف ندوس تقديم. هاي الصورة هم أظن موجودة، أي موجودة، هم نفس الحالة. نشوف الاسم المتكرر،. شيخة منوشة. تاحت علي، هي من نفس الصورة، يمكن نفس اي موجود. فاطمة ما موجود، انجينير ما موجود، لؤلؤة، هي هاي لؤلؤة البحر. ندوس تقديم، نشوف هذا ما اخذي له print، ما اظن. لا موجود، هم نفس الحالة، الاسم المتكرر ناخذه. جناح بطة، بطة موجودة، نختار بطة. نفس ما شفتوا الحساب فتح اللي سكرتير بليس. طبعا العفو، سكرتير بليس. طبعا هذا الحساب مال احد الاعضاء، يعني لا على التعيين، بس حبيت اسوي بيه شرح. وقدامكم الحساب فتح والطريقة شغالة 100%. بس بعد اكو شغلة احب اوضحها لكم حتى الشرح يصير كامل. اول ما تفتح الحساب تظل تاخذ برنتات، وتظل تاخذ على ما يصير مجموعة. اكو يعني انا حسابي هسه هذا ماخذ له 40 print الا قدرت افتحه. يعني تاخذ مجموعة من البرنتات وتحفظهن، والاسم المتكرر بالصورة نفس ما شرحتكم من ساعة تاخذوه. هسه اكو شغلة لاخ اللي هي مثلا اكو بعض الناس ما تطلع لهم الاختيارات مال الصور، يطلع لهم بس الصور وانت تختار. شو تسوي بهاي الحالة؟ بس تبدل المتصفح، تسوي يعني شلون كأنما فاتح من التليفون، تفتح من هنا تكتب المعلومات ويطلع لك الخيارات. طبعا هذا الشرح اقدمه لجروب عائلة محترفي الفيسبوك، وان شاء الله اي شيء تحتاجون انا بخدمتكم، واي سؤال انا موجود، اسألوني وش تردون تدللون. كان معاكم اخوكم وليد السيفي.